صباح الخير والسلام عليكم. Alors الوصفة تاع اليوم هي des beignets. راكم تشوفوا هاد les beignets، la forme تاعهم جاية différente، درتهم sous forme de croissant، يجو شابين même في النظرة هكا. كي تحطوهم اصلا ما يحسبوهمش des beignets، يقولكم مشاو هذا شال الكاطو راكم حاطينه، وهو غير des beignets. Toujours ولفنا les beignets نديروهم مدورين، هنا عندهم هاد la forme، جاو شابين. نص درته fourré بالشوكولا ونص درته fourré ب la confiture. انا استعملت confiture d'abricot parce que هي في الحق اللي يجي مع les beignets، وكل واحد شي يبغي، كاين اللي يبغي الشوكولا، كاين اللي يبغي confiture. Alors نبدو هنايا في المقادير. عندي 100 مليلتر تاع ماء اللي هي نص كاس، نص مغرف كبيرة تاع الخميره تاع العجين، نص مغرف كبيرة تاع سكر، la vanille، رشه ملح، حبه بيض، zeste تاع الليم، تقريبا 250 غرام تاع فرينه، ومغرف كبيرة تاع margarine. Alors نبدا هنا الماء normal، ما راه لا دافي لا والو. ندير فيه هذيك الرشه تاع الملح، تما درت نص كاس ماء، رشه ملح، زدت la vanille، نزيد هنايا السكر نص مغرف كبيرة، ونزيد الخماره نص مغرف كبيرة. نخلطهم في رحبه، ومن بعد نزيد هذيك الحبة تاع البيض. Alors شوفوا الحبة تاع البيض عليها قبيلة قلت لكم الفرينة تقريبا، parce que على حسب الحبة تاع البيض تكون شوية كبيرة غادي ديروا زعما ديروا فرينه 250، يا شوية زيادة يا شوية ناقص. Alors نخلط هاد المكونات في رحبه، ومن بعد هنايا نعطره بالليم. Les beignets toujours زعما la pâte خاصها تجي معطره باش تجي بنينه. عليها درت la vanille وزدت رابيت الليم. وهنا غادي نزيد الفرينة، درت هادو زوج كيسان كل واحد فيهم راه 100 غرام، والكاس الثالث درت نصه اللي هي 50 غرام. هي العجينة كي تلموها تجيكم طرية، ما تجيش ناشفة، ما خصهاش تجي ناشفة. ثم ديروا زوج كيسان، وهذاك الكاس الثالث زيدوه غير بشوية حتى تلم لكم العجينة، كما قلت لكم على حسب الحبة تاع البيض اللي غادي تستعملوها. Alors هنا نلمها ونعجنها حاجة 5 دقائق. اذا درتو في ال pétrin كيف كيف، ديروها في ال pétrin حاجة 5 دقائق، ومن بعد نزيدو عليها هذيك ال margarine. Alors هنايا المارغرين شوفوا ما تكونش باردة باش تدخلكم à l'aise في العجين، تكونوا مخرجينها من الفريجيدير. درت مغرف كبيرة ونقعد ندخل فيها في العجينة حتى تشرب كاع هذاك الدهان. ولاكم دايرين في ال pétrin كيف كيف، عجنوها 5 دقائق، حبسوا ال pétrin، زيدوا هذيك المغرف تاع الدهان وعاودوا ديروه يعجن. Alors نعجنها هنايا بيديا حاجة 10 دقائق. شوفوا مادامني نعجن مادامها تشرب هذاك الدهان حتى توليكم عجينه طرية ورطبه، تولي في يدكم تحسوها رطبه. هيا لا هنايا صاي شربت كاع الدهان هذاك. شنو ندير؟ نحطها في bol ونديرها باش تخمر. نغطيها هنا ب une serviette ونخليها تقريبا حاجة نص ساعة حتى اللي تطلع في الخميره تاعها. هنايا c'est bon خمرت، donc غادي نقلعها ونحلها بال rouleau. هنا قلت لكم قعدت تقريبا نص ساعة. Alors شوفوا هنايا غادي كي نحلها بال rouleau ن aplatir ها تقريبا، نديرها رقيقه حاجة 4 مليمتر في l'épaisseur تاعها، ونعطيها la forme تاع مستطيل. شوفوا هنا غادي نبقى نحل دوك نوريكم بعد كيفاش ديروها forme تاع مستطيل باش كي نقطع تجيني ساهله. Alors شوفوا نحلها ومن بعد غير هنا في القناة نجبدهم هكا من ومن هذيك الجهة نديرها هكاك وهاد الجهة اللي منها كيف كيف، هي تدي la forme تاع مستطيل، ونبقى نروح غير في الطول كيما هاك تمتم تحكم la forme تاعها. Alors ديت هنا خدمي ونقطعهم مثلثات. دوك من بعد نوريكم بيدي à peu près العبر تاع المثلث شحال العرض تاعه وشحال الطول تاعه باش تعرفوا. انا ما درتهاش بالحساب، ما درتش ب une règle ولا درت غير هكا، بصح من بعد نعطيكم العبار غير بيدي باش تعرفوا à peu près قداش. هنايا خرجت لي 6 تاع les triangles. بعد شنو ندير؟ نحكم من تما بالطرف هذاك اللي عريض ونبقى نلوي نلويها هكا. دوك نرفدها ونوريها لكم كي تجي دايرة. Voilà، وهذاك ال bout التحتاني كاع التالي هذاك نديره من تحت باش كي نديرهم يطيبوا ما ينحليش الكرواسون تاعي. نعاود ن rouler تاني هذا ب la même façon. ها voilà قلتلكم هذاك الطرف هيا ها voilà العبر. شوفوا درت الشبر شوية فايت الشبر والعرض شرتو à peu près قد cinq doigts، ومن بعد نعاود ن rouler كما قلت لكم هذاك التالي toujours يجي من تحت. Alors نديرهم هنايا. جبت هنايا un plat، قطعت papier cuisson هنايا غير باش يساعدني، شتو قطعته des petits carrés، نغطيهم ونخليهم يخمروا هنا تاني تقريبا 20 حتى نص ساعة على حسب الحمان. شو هذوك ال papier cuisson قطعته هكا des petits carrés غير باش نرفدهم à l'aise، ما هما يترفدوا à l'aise في الحق، انا غير باش زعما تجيني خدمة سهلة درتهم هكا. هنايا ça y est خمروا. Alors درت الزيت حمات، غادي نطيبهم في الزيت. هنا درت الزيت تحمى، قد ما حمات نبدا نحط فيهم، نقلعهم من ال papier cuisson ونحطهم. هي العجينة ما تجي لا تلصق لا والو، شوفوا تترفد à l'aise. Alors نحط هنايا هذوك الحبات اللي وجدتهم، ومن بعد une fois نحطهم نقص لهم الغاز، ما نخليش الغاز زايد باش يطيبوا لي من التحت من الداخل. C'est-à-dire الاولى نحمي الغاز، نحمي الزيت، نكون مزيده الغاز، ومن بعد نقص له ونخليهم يطيبوا في غرضهم. خطره خطره نقلبهم ونحمرهم غاية باش نضمنهم بليهم طايبين. بروحي نحمرهم غاية باش la couleur تاعهم تجي شابه، وثانيا نعرفهم بلي ça y est c'est bon طابو. Donc نقلبهم هاك، نعاود نقلبهم هاك، كي يحمروا غاية غاية نقلعهم. Donc هنايا درت ربع حبات، بقاو لي هادوك زوج من بعد نزيدهم. شوفوا هنايا la dorure تاعهم c'est bon، هنايا تعرفوهم بلي طابو كي تشوفوا الحموريه تاعهم كيما هاك. هنا حطوهم في سني، حطوا فيه papier cuisson، papier absorbant plutôt، ماشي cuisson، papier absorbant هذاك essuie-tout، وحطوهم يشرب شوية هذاك تاع الزيت. هما ما يجوش مزيتين في الحق، donc من بعد كي تشوفوهم طايبين ما يشربوش الزيت، بصح غير داك الزيت يكون شوية من الفوق تحطوهم في ال essuie-tout باش يشرب. Alors voilà هما لهنايا طيبتهم. تما هذيك العبر اللي عطيتها لكم خرج لي 6 حبات. شوفوا كي يجوا شابين vraiment كي تحطوهم زعما عاطين نظره للعين، ويجوا خفاف خفاف. شفتوا الحبة كيف رفدتها باينة بلي خفيفة. هنايا غادي ندير لهم نعمرهم وحدين بالشوكولا وحدين بال confiture. حكمت هادي باكات، حكموا خدمي ولا باكات عندكم ولا سفود عريض ولا، وديروا des trous، ومن دخلوا هذاك السفود كلي حفروا باش كي ديروا الشوكولا ولا ديروا ال confiture تعمر لكم الداخل. ديروا واحد من وواحد من بهاد la façon. Chocolat à tartiner انا كنت دايرة فيها شوية كاوكاو مقلي، ولا تقدروا ديروا غير chocolat à tartiner وحدها، ديروها في une poche وتعمروا من هاد le côté، تعمروا من دي الجهة وتعاودوا تعمروا من هاد الجهة، من زوج جوايه هكا حتى تشوفوا باللي سيخرج لكم شوية شوكولا تعرفوها بلي c'est bon. نعاود هادي. Alors شوفوا les trous راني نديرهم مرة ولا مانيش نديرهم من الجهة القداميه. هادي تاني ندير هذيك الحفرة، ندير le trou من بعد نحفر من الداخل، وهادي غادي نديرها confiture. هنايا استعملت confiture تاع المشماش. في الحق ال confiture تاع المشماش هي اللي تجي مع les beignets، ما يجوش les autres confitures. Alors نكمل كاع هادوك الحبات، درت نص، درت 3 تما شوكولا و3 confiture، نكملهم كاع ونحطهم في l'assiette. هنايا كي حطيتهم زدت حطيت معاهم شوية confiture شوية شوكولا، اللي يبغي يزيد شوية. شوفوا كي يجوا شابين vraiment، يجوا خفاف خفاف خفاف، يجوا بنان وما يجوش مزيتين. دوك من بعد تشوفوني كي نكون رافده حبه ما هم لا مزيتين لا والو، اصلا كي ترفديها في يدك تحسيها باللي ناشفة. شوفوا ما طلقش ما الزيت في اليد، وتجي عندهم نظره شابه وجايين زعما la façon تاعهم différente. حنا ولفنا les beignets toujours مدورين، هنايا راهم sous forme de croissant. غادي نقسم لكم حبه باش تشوفوها كي راها معمره من الداخل، وتشوفوا la pâte تاني كي جات دايرة. هذه تاع الشوكولا، شوفوا la pâte كي جات خفيفة وطريه وبنينه، وما هي لا مزيته لا والو. Alors تقدروا توجدوهم pour des sorties ولا للدار ولا القهوة تاع العشية ولا، يجوا شابين. ان شاء الله تكون عجبتكم la recette، جربوها يجوا شابين، يجوا très très bons. ان شاء الله تعجبكم هاد la façon وهذا الشكل الجديد. تهلاو في رواحكم، ونعاودو نتلاقوا ان شاء الله مع une autre recette و nouvelle vidéo. تبقوا على خير وتهلاو في رواحكم.